السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبتنا الأعزاء قسم اللحام وتشكيل المعادن الصف الأول. درسنا لهذا اليوم مادة التدريب العملي الفصل الرابع، عمليات تشكيل معادن. تمارين عمليات التمرين الثالث: ثني صفيحة معدنية بشكل أسطواني باستعمال ماكينة الدرفلة اليدوية. الهدف من التمرين إتقان مهارة الحمل المستدير للصفائح المعدنية باستعمال ماكينة الدرافيل اليدوية. المواد والأدوات المستعملة: ماكينة درفلة يدوية، صفيحة من الحديد منخفض الكربون بأبعاد 300 في 200 في 1 ملم. المعلومات الفنية عن التمرين: للحصول على الأشكال الأسطوانية نستعمل ماكينة الدرفلة اليدوية كما موضح بالشكل الأدناه. تتكون الماكينة من 3 درافل بين قوسين أسطوانية الشكل، 2 منها ثابتة وموجودة إلى الأسفل، والدرفيل الثالث إلى الأعلى ويسمى درفيل الإسناد. يمكن تغييره حسب القطر المطلوب، ويكون متحرك ويمكن رفعه لإدخال وإخراج الصفيحة المدرفلة. ويتم تحريك الدرافيل بشكل يدوي بواسطة ذراع موجودة على يمين الماكينة. فبعد إدخال الصفيحة بين الدرفلين الموجودة في الأسفل، نحرك الذراع الذي يقوم بتحريك وتدوير الدرفيل، فتنقل الحركة إلى الدرفيل العلوي الذي يقوم بحمل الصفيحة بشكل اسطواني. نستمر بحركة الذراع إلى أن تتم عملية حمل الصفيحة، بعدها يتم رفع الدرفيل العلوي لإخراج الصفيحة الاسطوانية كما موضح بالشكل الأدنى. خطوات العمل: نقوم بتجهيز ماكينة الدرفيل اليدوية، ومن ثم نقوم برفع الدرفيل العلوي لإدخال الصفيحة بين الدرفيلين، وبعدها نحرك الذراع الأيمن الموجود على يمين الماكينة لتحريك الدرافيل التي تقوم بدورها بثني الصفيحة المعدنية بواسطة الدرفيل العلوي. نستمر بعملية تحريك الذراع للحصول على الشكل الأسطواني، والصفيحة المعدنية بعد تشكيلها يكون شكلها أسطواني.